هنا رانا في طريقنا للمكان اللي حبست فيه السمانة اللي فاتت. بإذن الله نديرو فيها عومة، نفطرو، نريحو شوية ونكملو المغامرة البسيطة ديالنا للمكان اللي حكاولنا عليه. لا لا يا كريم، لا يا كريم، يا زهين اليوم، والله غير راني خير من 90% من العالم كاع. يا كريم، يا كيما كان الحال كلينا ريحنا عمنا كيما يقولوا، طلعنا الجورنية تاعنا هكذا. ما من البلاصة اللي رايحين ليها ما تعجبناش، رانا في الفايدة. هي normalement مشية تاع 30 دقيقة، ما راك تعرف واحد جايني بالبليغة، الاخر الفردة تاع السندارة طاحت له في الواد، troisième عنده الكرش، mais معليش ما ندير زوج سوايع في هاد الطريق ماشي خسارة. هو فيها يا كريم. هذه مو طيحنا. منبطحا منبطحا، ما تجوش الارميه كذبه. وجا المغامر لا الشرس يا. اخيرا لحقنا العين المكان، نخلوكم تشاهدوا الفيديو وتحكموا بنفوسكم. حطها في الجول يا رياض، حطها في الجول يا رياض، با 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 جول، حطها في الجول يا رياض، حطها في الجول، حطها في الجول. ويلو يا ويلو، وين مخلي باباه، وين مخلي باباه وساكن عند نسيبو. والله رضا لهم it's good رضا، it's good. تفكر بلي ديناك coupe d'Afrique كريم. والله العظيم غير. لا مانيش مأمن يا كريم. والله غير دوخ Coupe d'Afrique يا حبيبي. في مصر التصويره تاع محرز، انا صباح في la coupe ما فهمت والو. يا صح ولا راهم يقصروا. ما كاش منها انا. اسمع حسنا. يا ويلو يا ويلو. هذا.